السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الادمين ديال صفحة موجه، وكذلك موقع موجه بوان نت والشان يوتيوب موجه باك. الموضوع ديالنا اليوم هو على معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة، بخصوص الولوج إلى لابيزا، اللي هي سنة تحضيرية بحال كلاس بريباراتوار انتيغري لولوج معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة في حسن دو اللي كاين في مدينة العرفان. أول حاجة شنو هي هاد لابيزا؟ هاد لابيزا هي لابريفياسيون ديال اني بريباراتوار دي زيتيد سوبيريور اون اغريكولتور، يعني اني بريباراتوار كما قلنا سنة تحضيرية. هاد السنة التحضيرية هادي ما كاينش واحد الناس اللي تيقراو فيها تقريبا شي 400 واحد اون جينيرال، في لا موين شي 400 واحد في كل عام. ما تيكونش واحد المعدل اللي تاع النجاح والسقوط، ولكن تتكون واحد كوطا، يعني واحد تيقولوا واحد شنو نقول لك، باغ اكزومبل 15% تيكون واحد مجلس الاداره يقول واحد كاينه 15% ولا 20% ولا هادي، تيديروا المسطرات يشدوا داك البقول الاخر، داك 15% الاخر ولا 20 ولا 25%، تيقول لهم هاكم الدوسي ديالكم الله يعاون يعاونكم. ولو ريست سولون لو كلاسمون ديالو تيدير الفيليير، شنو تيدير الفيليير اللي بغا. يقدر يدير الطوبو، يقدر يدير جوني رورال، يقدر يدير لاندستري اليمونتير، يقدر يدير الفيتيرينير، يقدر يدير اغرونومي. المهم اون جينيرال حنا هادشي كامل نهضروا عليه بعجاله. و اونتر بارونتيز، هاد الفيديو هذا كنصايب كما العاده راه سون مونتاج، يعني باكتجالي كما العاده، يعني الا قلت شي كلمه وهادي اسمحوا لي وصافي. آه، قلنا لابيزا غنهضروا فيها على لي فيليير، نهضروا على لي سوي بالخصوص، اللي واحد الموضوع شائك هو لي سوي. نهضروا على 4 سنين الاخرى. نهضروا كذلك على لو كونكور، وش نقول لكم نهضروا على ليست داتونت، فوالا وشحال لو نومبر وهادي، وشنو وقع العام اللي داز. وقعوا شي احداث العام اللي داز، غنهضروا عليهم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. اونتر بارونتيز عاوتاني كذلك هذا الفيديو هاد المعلومات كامله حصريه، يعني يعني لي سو ديال من 2014 حتى 2018 حتى 2017، يعني ما كاينينش. قليل اللي عنده. كذلك لي كونكور ما كاينينش بتاتا. ديال 2017 راه عندنا الحمد لله، 2016 عندنا، 15 عندنا، فوالا 14 عندنا حصريا لي كونكور كاملين. و وفي الاخر الا كان شي واحد شي سؤال ولا شي حاجه ولا شي اشكاليه شي حاجه ما فهمهاش، ما فيها باس يجاوبنا في دير واحد كومونتير في الفيديو ولا في لاباج، وان شاء الله باذن الله غنجاوبوه. ولا كان شي حاجه ما نديرو على شي فيديو واحد اخر، ماشي مشكل، مرحبا. قلنا لا بيزا اني بريباراتوار سبيغ اون اغريكولتور. قلنا سيدي في متى تقرا داك العام، تقرا داك العام سيدي، تدير سواء على حسب الكلاسمون ديالك، يا اما غدير من مور لا بيزا على حسب الكلاسمون ديالك، يا اما غدير توبوغرافي، فوالا، يا اما غدير توبوغرافي، يا اما الفيتو ميديسين فيتيرينير، يا اما اندستري اغرو اليمونتير، يا اما اغرونومي. فوالا كاين 4. ولكن لاغرونومي فيها بزاف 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 لي فيليير. باغ قبيله قلت جيني رورال ما محسوبه على لاغرونومي. كاين بزاف لي فيليير في لاغرونومي. كاين جيني رورال واللي تتقسم حتى هي بدورها لي فيليير اخرين. كاين لاغرونومي جينيرال وفيها بيوتكنولوجي، وفيها انجينيور دي برودكسيون، فيها بزاف ريسورس ناتوريل، انفيرونمون، ايكونومي اي جيستيون. وكاين اللي يقدر يكمل قرايته في الانفي، يعني المدرسه الغابويه، يعني اللي كاينه في سلا، يخرج مهندس غابوي، حتى هي مزيانه. وكاين اللي يكمل في اليافي اللي في اكادير. على هذا اللي غادي يدير لاغرونومي. اون جينيرال بزاف من الناس نشوفهم يعني ولاو لي كلاس الاولاني تيديروا دائما التوبوغرافي. هذه الملاحظه، حيت اصلا هاد الشعبه هذه ما كايناش في المغرب، كاينه في ايكول وحده هي اللي يافي، وعندها واحد العدد محدود. يعني لانسيرسيون في ميليو زعما
في الوسط ديال في الخدمه، يعني الخدمه مطلوبين بزاف في لي سوسيتي، مطلوبين مع الدوله، مطلوبين بزاف. يعني كلشي تيفضل الطوبوغرافي. كاينين بيان سور كاينين شي واحد اللي تيحب شي اتجاه، واخا تيكون كلاسي مزيان ما تيديروش، ولكن سون دي مينوريتي يعني اقليه. ها هما لي فيليير اللي كاينين. ولكن هادشي كامل قبل ما تدخل لابيزا كاين واحد السوي خصك تجيبها. فوالا. وداك السوي اللي فيها المشكل، اصل المشكل تختلف من العام لعام، وداير واحد السوي اللي فريده من واحد الطريقه بالحساب العتبه فريده من نوعها. لا شفنا لانونس اللي درتو انا في الموقع موجه بوان نت، تياخدوا فقط معدل الوطني ديال ثلاث المواد العلميه: المات، الفيزيك والسيونس. بالنسبه للحاله الخاصه سيونس مات بي في بلاصه اس في تي تياخدوا داك سيونس دانجينيور ديالهم. فوالا. هذه حاله خاصه سيونس مات بي. تصور يعني تيقول لك اسيدي ماشي شغل اللي تكون جبتي جوج ثلاثه ولا خمسه في الجهوين، ما يهمنيش كنت تاخذ جوائز من صغرك ولا شيء، ما يهمنيش. تيهمني انايا هي ثلاث المواد ديال الوطني. يعني كما تنقول لكم دائما الوطني هو اللي عليه كل شيء. يعني يعز المرء او يهان. هذا الوطني هذا تيشوفوه هي المات والفيزيك والسيونس، وتياخذوا المعاملات اللي كاينين في الشعبه ديالك، الا في حالات ديال اس في تي اللي عندهم كل المات معامل واحد، الفيزيك معامل واحد، اس في تي معامل واحد. ولكن في البي سي تيحتفظوا نفس المعامل ديال الوطني. يعني المات 7 بحال عندكم في الوطني، فيزيك 7 بحال الوطني، واس في تي 5. سيونس مات ا المات 9، فيزيك 7، اس في تي 3. سيونس مات بي المات 9 7 معامل 7، سيونس فيزيك معامل ديال 7، وسيونس دانجينيور معامل 3، ولا غرو معامل 7 في المات، معامل 5 في الفيزيك، معامل 5 في اس في تي. تيحسبوا هادشي كامل في الفيزيك تقسموا على 19 وهي وسونس مات ا و بي ولا غرو. في لاغرو تقسموا على 17. في اس في تي تقسموا على 3. يعني باغ اكزومبل اس في تي جاب 14 14 14 مقسومه، راه هي شنو نقول لكم، هي 36. 14 14 14 هي 42 مقسومه على 3 راه هي 14. دونك وعاد يشوفوا على بواحد الطريقه واحده اخرى اللي ما بغاش ندخل فيها، ما بغاش نتعمق فيها، اللي تتجيني هي صراحه مزيانه وخايبه. مزيانه حيت كل جهه وهذه، ولكن خايبه حيت ما كاينش داك تكافؤ الفرص، ما تتجسدش داك تكافؤ الفرص. المهم ما نهضرش على هذا البوان هذه. نشوفوا شنو نقول لكم في السيليكسيون باغ اكزومبل ديال 2014 شنو كان سيدي. كانوا ديك الساعه 16 جهه. يعني جهه الغرب شارده بن حسان اللي فيها قنيطره شي كامله، وعاد جهه الرباط بوحديتها. اما دابا ولاو هي 12 جمعوا قنيطره الغرب، جمعوا في جهه وحده مع سموها جهه الرباط سلا قنيطره. يعني في القديم كانوا 16 جهه. باغ اكزومبل نشوفوا سيدي اكادير كانت سي 15 67 في اس في تي، وسونس فيزيك 17 20، وسونس مات ا وسونس مات ا وسونس مات بي سونس اغرو اللي جاب 12 كيتهز. اللي جاب 12 يتهز. ولكن 12 فاش و17 فاش و15 فاش في داك الطريقه اللي قلنا لكم قبل، داك اللي ورينا لكم في الجدول ديال تيحسبوها بداك 7 في باغ في سونس فيزيك تياخذوا مات 7، فيزيك 7 واس في تي في 5 مقسوم على 19 ديال الوطني. فوالا باش نكونوا واضحين. هادو هما السوي اللي كانوا في 2014. ما نهضرش بزاف على ديال 2014، ولكن نهضر على واحد البوان وحده، وانهم الكوطا بتاعت اس في تي كانت 33%، والكوطا ديال سونس فيزيك 24%. يعني سي نورمال تلقاو اس في تي تلقاو فيها 15 14 كانت في مراكش، كانت 14 في مكناس، كانت 14 في الرباط، كانت 14 في فاس. فوالا. يعني سي نورمال لقاو دي 14. ولكن حيت الكوطا في سونس فيزيك 24%،
سي نورمال لقاو لا بليبار كان 16 وشي شويه ديال 17 شي ثلاثه الجهات من 17 من اصل 16. فوالا. باغ كونط كتدخلها كان 13 سونسمات بيو اغرو كانوا دايرين لهم 12 اك ديستي. في 2015 ندور 2015 بدلات الكوطه تبدلات. فوالا ديال 15 الكوطه تبدلات ما بقاش اسيدي كما قلنا ما بقاش 33% في اس في تي و 24% سونس فيزيك ولات 21% اس في تي 21% سونس فيزيك اوتوماتيكمون غادي يطلع السي ديال اس في تي يعني ولاو 17 ما بقاش داك 14 مشات بحال 14 ولاو 16 الاغلبيه 16 اللي 17 قليل 15 ومع نيت 21% عاوتاني سونس فيزيك يعني بقات محافظه تقريبا في لي زونفيرون ديال 16 شويه ديال 17 شويه وشي 15 وحده جو بونس 15 واحد جوج جات 15 من اصل 16. بقات عاوتاني سونسمات بيو اغرو اللي جاب 12 داز. جو ريبيت في اخر مره هو انه داك المعدلات هادو على حساب هاد الطريقه اللي دايرينها تاع السيليكسيون اللي كاينه في الموقع اللي دايرينها في الموقع ودايرها انا في الموقع ديال لابيز ديال ليافي ودايرها في الموقع ديالي في موجه بوان نت. هضرنا على الكوطا نمشيو سيدي 2016 شنو داروا؟ هلكوا شويه سيونس فيزيك هلكوهم. كانت واحد خليناها كما قلنا كانت 33% اس في تي في 2014 و24% سونس فيزيك. مشينا موراها 2015 21% 2016 ولات 25% هزوا السوي ديال اس في تي هبطوا السونس فيزيك هبطوا حتى 15% في 23. هذه هي الكوطا ديال التلاميذ اللي غيتهزوا من اصل 100% غيكونوا 15% 22.22 دي سونس فيزيك و25% دي اس في تي لو ريست سونسمات بي و اغرو. هنا في كتشويه بدات المجزره هكا جينوسيد نسميوها ديال سونس فيزيك يعني بدينا كنشوفوا دي 18 فوالا دي 18 ولا تشوفوا دي 18 في سوس ماسا ولا تشوفوا دي 18 في كازابلانكا دي 18 في رباط السلاق نيطرا يعني طلعوا لي سي هما يهبطوا باغ كونطخ لي كونسيكونس في اس في تي هبطات السي ورجعنا تنشوفوا 14 فاس مكناس تنشوفوا 14. فوالا نكبر لكم شويه باش تشوفوا ولا تنشوفوا 14 في فاس مكناس ولا تنشوفوا دي 15 ولا الاغلبيه دي 15 16 كاينه حتى شي 17. هادشي وقع مزار ولكن في 2017 زادوا وراكم مزيان على سونس فيزيك وزادوا خفوا مزيان على اس في تي. الحاجه الجديده هو انه ما بقاش 12 في سونسمات بي ولا 13 جبتي 13 في سونسمات بي دزتي واغرونوم ولا علوم زراعيه خلاو لهم 12. فوالا ندوزو سيدي ل 2017 ديال العام اللي داز المزار الكبيره اللي وقعت سونس فيزيك وكا نسميوها. فوالا ها هما لي سي تصور اس في تي ولات ب 13 اس في تي ولات سونس فيزيك 18 ولات سونس فيزيك اوبسيون فرونسي 18. نشوف باغ اكزومبل الناس اغلبيه معايا في ولاد كازا نشوفوا كازا في سونس فيزيك في كازا 18 17 و اوبسيون فرونسي 18 17 سونس فيزيك ولكن اس في تي 14 25 وسونس مات 13 01 وسونس مات بي 13 03. وهذا الشيء هما اللي قدامكم. نشوفوا اكزومبل واحد اخر نشوفوا الجهه الشرقيه كانت 17.70 سونس فيزيك 13.17 في اس في تي. شنو نقولوا مراكش كانت اس في تي 13.08 وكانت سونس فيزيك 18.8 يعني شوف لا ديفيرونس كبير بزاف. يعني كملوا على سونس فيزيك صراحه يعني وكرفسوا عليهم مزيان. هاد الشيء كامل كان عنده واحد التاثير كان عنده واحد دي كونسيكونس واحد اتاك
آثار جانبيه وقعت. شنو وقع؟ هو انه في هو انه نساو على ان سونس فيزيك هي العمود الفقري في العلوم تقريبا كامله، يعني هي اللي فيها لا باز بزاف الناس. شنو وقع؟ هو انه في التسجيل، تصور في التسجيل ما عمروش بنادم، بقاو بلايص خاويين، فوالا. نشوفو شنو كاين هنا. باغ اكزومبل نشوف هنا، فوالا. في 13 سبتمبر 2017 درت واحد البوست قلت عجيب وغريب، لحد الان مازال ما عمرو المقاعد 450 المطلوبه، عمرو 260 واحد من اصل 450، وداروا لائحه انتظار رقم 4. يعني داو لائحه انتظار رقم 4 وباقي يلا 260 واحد كاين من اصل 450 ما عمروش بلايص. وقع البروبليم عامل داز. المشكل ما بقاش هنا. المشكل هو انه زادوا واحد ليست داتونت من موراها نيميرو 5 وما عمروش بلايص، وزادوا ليست داتونت نيميرو 6 وما عمروش بلايص. هذا الدليل قدامكم. فوالا. انا درت انا في لو 19 سبتمبر 2017 درت انايا لا ليست انسكريبسيون لا ليست داتونت نيميرو 6. ها هي ليست داتونت نيميرو 6، ها هي انسكريبسيون، ها هي لا ليست كاينه هنا ولا ملي كليكو عليها ما عمروش بلايص. فوالا بقاو بلايص خاويين. هذا هو المشكل اللي وقع. نشوف واحد لاخت اللي كتبت عليها جو بونس. فوالا ها هي درتها لكم انايا. ابيزا لي زاتوك نيميرو 6 مازال العديد من المقاعد متوفره. هذا هو المشكل. دي 18 سونس فيزيك، دي 13 اس في تي. هذا هو المشكل اللي وقع. هاد العام هذا ما نعرفوش شحال غيعطيو في الكوطا. لاحظتوا كل عام كانت كوطا مختلفه، يعني مع ما ستابيليزاو يعني في كوطا بحال هكا، مع ما الكوطا كل ما مختلفه الكوطا ديال اس في تي دو سون فيزيك. نتمنوا هذا العام هذا انا ما بغاش زعما مزيانه 13 اس في تي مزيانه، ما كيما ما بغيناش تكون تهبط شي شويه صحاب سونس فيزيك. واخا انا اصلا هضرت معكم شحال هذه ديال التوجه ديال سونس فيزيك راه خطا. يعني اي واحد تيكون سونس اكس تيسحب راسو راه واعر، وهذه تقول لك انا واعر خدي سونس فيزيك، يعني هذا اصلا توجيه كاين خطا في التلميذ. واي واحد تيكون سونس مات تقول انا بغيت انا مطور انا غنجي مزيان غادي خصني ندير سونس فيزيك. فوالا في الاخر تيتلقاو الواعي تتلقاو 18 و 19 فيديو هما تيتلاقاو تماك وتيتصدقوا طلع لهم السيد. بالنسبه للكونكور، اسيدي الكونكور الحمد لله الصفحه ديالنا موجه، الموقع ديالنا موجه بوانات عنده جميع لي كونكور، جميع الكونكورات كاملين. والكونكور بسيط بزاف يعني واحد الدرجه كبيره. شنو نقول لكم؟ نشوفوا شي دي زيكزامبل. فوالا هذا ديال الشيميا شي حاجه بسيطه. ها هو العامل ديال العمليه اللي حطيتو لكم، عطيتو شي تلاميذ، عطيتو لهم هذا العام هذا. ها هو ديال 2016، ها هو ديال 2017. هذا شوف الامتحان كيف داير بسيط. شوف هنا قال لك كاين البوصول انديك لو سود ويست، يعني فينا هي البوصله اللي تتبين لنا الجنوب الغربي. اغلبيه الناس تيمشيو على ان هذا هو الشمال وهذا هو الجنوب، ولكن هما عاطينك هذا هو الشمال، يعني هذا الشمال دونك هذا هو الجنوب، دونك هنا الشرق دونك هنا الغرب. يعني هاد البوصول عندك شنو هو؟ عندك لو سود است. هي البوصول بي لو نور لو سود، عندك لو ويست الغرب نيشان. البوصول سي عندك لو نور لو سود، عندك لو نور ويست. والبوصول دي عندك لو نور لو سود، عندك لو سود ويست. دونك الجواب الصحيح هو الدي تو سامبلومون. سي داكشي كامل. اللي لك في كيسيون من موراه، المهم ندوزو هاد الكيسيون هذا ماشي مشكل. كيسيون من موراه قال لك تروفي لو شيفر مونكون، يعني خصك المهم قبل الامتحان تمارس على هذا النوع من التمارين، لانك تلقى كاين بحال هاد الامتحان بحال هاد لي شيفر تلقى كاين شي 6 ولا 7 طريقات اللي ولا بد وحده فيهم صحيحه.
يا اما تشوف واش كاين شي حاجه زائد ولا شي حاجه ناقص، ولا من هنا لهنا ولا تتناقصوا. دابا بحال هكا كاين 12 15 24 30 فوالا. شنو هو الجواب؟ هنا هنا كذلك بسيط، يعني بالتمرس ديالك كتعرف على ان حنا هاد 12 ما عندناش علاقه بالخمسه، ولكن عندها علاقه ب 24. يعني 12 24 عاوتاني 24 زائد 12 36، فهمتيني؟ يعني 36 زائد 12 48، فهمتيني؟ هنا 15 زدت عليها 15 30، 30 زدت عليها 15 45، 45 زدت عليها 15 60. دونك الجواب الصحيح حيكون هو السي. تشوفش هنا التلميذ هذا خطا، الجواب الصحيح هو السي، هو 60. لان ها 48 هنا مشينا ب 12 زائد 12 24 زائد 12 36 زائد 12 48 زائد 12 تولي هنا 63. الجواب الصحيح هو السي. كلشي بسيط، الامتحان بسيط. كما العاده راه عطيت التلاميذ الحمد لله الامتحانات هادو، والدراري شديناهم العوام اللي دازت الحمد لله راه كلهم نجحوا، ما كاينش شي واحد بدون استثناء. ومون ليكري كاين واحد لغات تدوزو يعني قدام دي جوري، يعني تيكونوا واحد شي 12 13 بيرو بحال هكايا ديال لي جوري تقريبا. وواحد النوع دي كيسيون كلاسيك معروفين، يعني انت تتوجد راسك وهذه. ومهم هادشي كامل ان شاء الله غنشوفو معكم ابخي. هذا الفيديو صراحه كنت باغي نديرو غير الفيديو تاعي في صغير، ولكن شفت راسي شي شويه طولت فيه. تنتمنى لكم مهم النجاح ان شاء الله باذن الله، والله يوفقكم. ومعكم كما قلنا مدير ديال صفحه موجه، موقع موجه بوان نت، وموقع والشان يوتيوب ديال موجه باك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.